هذا شطوله. اقول لك هذا طويل شنو؟ هذا عوفه، هذا ما يفيدك، ما يفيدك. شنو ما يفيدني؟ انا ماكو شيء ما يفيدني، والما يفيد ما يضر. وروح ابوك ما يفيدك، هذا دواء مال تدرن. مال تدرن. جا خن اخذ لي مشعه منه، عن عرف صدق كذب. عمي شنو تعرف انت؟ شنو مضمن؟ جا هي يراد لها عرفه، شو ما يريدك ما يريدك مضمة. جا هو بس المضمة يفتهم، جا انا ما افتهم. ولك هذا مو بس مرشري، ولك هذا يشحن شحط. شو اقول لك انت بس ما تسمع كلام، شو اسوي لك تجيبه؟ بس حتى لو يشحط انطه. اقول لك عريفي هذا ما يشرب هيك، هذا يشرب بالملعقه. معلقه شنو هي؟ الملعقه يعني الخاشوقه. خويشيقه. إيه. زين ما معتبر ايش ضرب خويشيقه. إيه هو. كان من هاي ما يطيبون بساع. انا يوم ان اهل تدرن انا اطلب طيل من هذا حتى قضي ما ظل ولا تدرن ايه وحده. شفت شنو هي؟ يعني ناوي تشتري البطل اليوم شلون؟ حتى ما سامع الوغايه خير من العلاج. شواني شو اشرب الليله؟ تشرب نهيمه تبيك تدرن. شو انت بيك تدرن؟ بويا غوي يقتل. اقول لك سعيدون، شو انا جيت وهالشهيس روحي مشتهيت لها خويره طماطايه البينه. مو هو هذا الدواء يحتاج له لحم. سعيدون، شو عيوني قامن الشارب. هاي هي اشتغل مفعول الدواء.